الله وبركاته. ازيك يا شباب، عاملين ايه؟ اتمنى انكم تكونوا بخير. النهارده جينا يا شباب تقرأ جدا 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 انا وهو كيفيه صناعه مضخم صوت للهاتف لا عند الاستماع بالموسيقى من الهاتف الخاص بك. فالنتيجه تبقى زي كده، الصوت واطي جدا، صوت واطي. تمام. فانا قررت اصنع مضخم صوت، يعني طريقه هائله جدا جدا، وانا جربتها بنفسي ونجحت ان شاء الله. هعمله من غير اي تسلاك ولا توصيل ولا ايسات ولا اي الكلام من ده. هنحتاج الى قنينه مياه. تمام. هنحتاج الى قنينه صغيره زي كده. بعد ذلك هنقوم بقياس على قد المحمول. تمام. القلم. عشان يستفاد منه عدد كبير من الاشخاص، وتعمل سبسكرايب تحت في القناه، وتفعل زر الجرس، لاننا بننزل كل يوم معلومه مفيده جدا جدا ليكم. وما تنسوش تحطوا رايكم في الكومنت، وان شاء الله الفيديو الجاي هنعلن عن مسابقه جامده جدا جدا ولاول مره على قناه الابتكار المصري. انتظروني ان شاء الله.